لا الباص خليه. لكن شو اللي راح علينا من هون هم بالهجم عالجوا ترى حتى الشباك هذا فكع منه. لابس الجزم. رصاصة، الرصاص هي هون ترى. بسم الله الرحمن الرحيم. اول اشي بنقول الحمد لله رب العالمين على كل حال، والف رحمه على شهدائنا. دخلوا عندنا على الحارة تقريبا الساعة 6:05. بلشوا تفجير بالابواب، بالدور، اقتحام على الدور، ضرب، طخ جوات الدور، تكسير، والحمد لله رب العالمين. فاتوا عندنا على الدار، اقتحموا الدار، حوالي تقريبا 20 جندي معهم الكلب. فات اول شيء الكلب، اعتدى على الولد عندي، عظم ايده، والحمد لله رب العالمين.